خاوتي، اللقطة التي تفضح كل شيء، هذه بعثها لي واحد قال لي: سليم، رحمة على امك راكم تجاوزتوها وما شفتوهاش. وش كاين وش ما كانش؟ قال لي لاعب مغربي اللي ضربوا هذاك بالسنغالي بالدماغ، دالو جهه. قال لي هذاك راه دار حاجة للحكم المباراة لكن ما انتبهتولهاش. وين مش بلاصة وكيفاه من ورا لي اللقطه. خاوتي العزاز، هذا الفيديو تاع الماتشات راه واعر شويه، الفيديو لازم يوصل للعالميه. خاوتي الجزائريين، تنتبهوا للقطه، وماذا بيا تبارطاجي الفيديو بزاف بزاف، لانه هنا كانت تفضح حاجة بين اللاعب هذا، سموه صابيري ولا مش سموه، المهم واحد قوطي من القواطه، مع الحكم مباراة. اروح نرجعوا اللقطة من الاول ونديكم، شوف، نديكم زاوية اخرى. تبع معايا هنا، ضاعت الكره للاعب هذا اللي خبطوه بالدماغ، اوكي. شوف الحكم وراه، تبع معايا، الحكم وراه، اوكي. شوف شوف، هنايا رايح للحكم، يعني كما احنا نقولوا يشوف فيه، صح؟ شوفوا، شوف، ارجع، عاود ارجع، عاود ارجع اللقطة. شوف يد اللاعب، شوف يد اللاعب، شوف كأنه هنايا يشر l'arbitre. مش مشكلة، شوف معايا، شوف هذه اللقطة هي فاتت الأولى. روحوا اللقطة الزوجة، هاي اللقطة هاي هنا. شوف هنايا اللقطة التي تثبت كل مشكلة. جودة الفيديو عيانة، مش مشكلة، مش مشكلة خاوتي، بصح راها تبان لكم مليح. معليش معليش، ما تقلقوش، تبع معايا اللقطة وحدة وحدة. اوكي، لقطة هنا ضاعت، راه راحت لاعب تاع السنغال. الحكم شوف وين راه يتبع في هذا ال joueur هذا اللي راه داير. شوفه، شوف، هاو يشوف في اللاعب هنا. شوف في لحظة كيفاش يشوف هذا، شوف، تبع، نسى كاع البالون، ها وراه، راك تشوف فيه. شوف معايا، تبعته مراركا. شوف كأنه هنا واش راك تشوف؟ كي نوري لك اللقطة واش تشوف هنا؟ تقول هذا راه يتكلم مع هذا، صح؟ واش راهم يهضروا؟ الله اعلم. راه يقول له حبس له الهجمه. دوك نوريها لك بالدليل. شوف معايا، شوف هنا، شوف فيه زاد ضربو. شوف شوفه، شفتو هنا ما بانش مليح، ماش مشكل. خلينا نحتفلوا بالهدف الاسطوري ومن بعد نرجع. هذا دكولكم في الاخر. اي ارجع ارجع، هنا تبدا تبان مليحة شوية. هاوليكم هذا اللي حكيت لكم عليه، اللاعب. شوف معايا. من جديد تيليمانس الان الى روجرز، الله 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 الله. ايوا، شوف معايا هنا، هنايا هاي اللاعب، هاي الهجمة رايحة منا، ياك؟ الهجمة رايحة منا، اوكي. يعني هنا شوف هاي دي، صح؟ شوف ها الهجمة هاي رايحه، وشوف اللي هنايا، تبع معايا مليح، خطيك من البالو هنا، تبع معايا هنا. شوف، شفت الحكم كيف يرجع ليه؟ شوف هاوليك، شفتها ولا ما شفتهاش؟ شوف وكيفاتو الهجمة بزاف هنايا، هرب عليهم ال joueur هذا وعرفوها باللي بيت، تاكدوا منها. شوف هنا واش دار، وش معناتها هنا؟ وش معناتها هريش؟ وش معناتها هذه كاع اللقطات؟ ها وش معناتها؟ صفر، وش صفر؟ دير له hors-jeu ولا وشنو؟ وليتو تستنجدوا بالحكام يا جدك. ها في الماتش قدام العالم. هذه وصلوها ترند خوتي الجزائريين، ترند تطلع عالمية. قبل ما نرجعوش البيت، ما يهمناش البيت، البيت راه لاحولكم صاي. عاود نرجع لكم من هنا اللقطة باش نتاكدوا. هنا شوف اللي هنا، شوف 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 معايا، شوف ها نسى كاع البالو، ناسيها كاع البالو، مش يتبع فيه ويتبع لي في هذا ال joueur. شوف يتبع لي في هذا ال joueur، اوكي. وهنا شوف وش معنات هذه خوتي؟ جات زهر كاع صدفة، وش رايك؟ ماهيش زهر الحاج هذه، ماهيش زهر، ماهيش زهر يا شيكوكو. هذه ما يسموها الزهر، هذه يسموها السيد يحلل فيه. صفر صفر، تعبنا، صفر، حبس، صفر، دير قالب، دير، خلاص خلاص لكم الحكاية. شكرا يطبع فيهم من هي يهضروا مع بعضهم، جايين يهضروا مع بعضهم، راك فاهم. مهم مروكي توصل لك العالمية هذه. خوتي الجزائريين، تهلاو فيهم مليح مليح، like، اشتراك، اكتب لي تعليق، خلي الفيديو ينتشر، خليه يولي لهم ترند في منصات اخرى. سلام.